بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، لون يرد الروح. طبعا هو صاير غامق بالتصوير، انا اشوفه بس هو طبعا فاتح مايل الى السكري اكثر، احسه يعني كريمي، شغل مرتب ما شاء الله تبارك الرحمن. الالوان دي تقريبا بغيت تنقرض عندي، بس توفيق صار الفحل هذا وحبه، مو هذه يومها ماتت الحمد لله، بس انتجنا الحمد لله الحمد لله ما شاء الله عليها تبارك الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله، الطقم الاسود جاره، التايجر الفضي هناك، بس ما شاء الله ما شاء الله الالوان تخلي الواحد يستانس. للاسف الاضاءه سيئه شوي اليوم، بس ما خالف، قلنا نراويكم اياها.